السلام عليكم. مبدئيا انا اسمي مصطفى عمر، وكنت بنزل على فترات محتوى رياضي، محتوى يخص كرة القدم. يعني انت لو خدت لك لفة كده في القناة هتعرف انا مين وبعمل ايه. ولكن ده مش موضوعنا النهاردة. موضوعنا النهاردة اللي احنا عايزين نتكلم فيه، او انا عايز اتكلم فيه معاكم، وهو الدنيا اللي احنا بنعيشها اليومين دول. الظروف اللي ممكن تكون اغلبنا بيعيشها، ممكن تكون الظروف دي انت حطيت نفسك فيها او اتحطيت فيها غصب عنك. يعني وارد تكون اتولدت في بيئة صعبة العيش فيها، ظروفك صعبة المادية او ظروف الحياتية صعبة. يعني طبعا بتشوف الاخبار الفترة اللي فاتت، بتشوف الناس في غزة شكلها عامل ازاي. فدي ظروف ناس اتحطت فيها خارج عن ارادتها، وربنا يعينهم يعني. وفي احيانا ناس تانية بتكون عايشة عيشة مرفهة، ظروفهم احسن بكتير، ولكن هم بقراراتهم بيحطوا نفسهم في ظروف تكاد تكون صعبة. هنتكلم النهاردة في القصة دي. انا عايز اعرف رأيكم، او عايز اعرف آه، توجهاتكم الفكرية بالنسبة للموضوع ده. هل لو انت اللي حطيت نفسك في الظروف دي، يعني معنى الكلام او معنى السؤال اللي انا عايز اتكلم فيه، لو انت محطوط في ظروف غصب عنك فانت ليك عذر اكيد. ولكن لو انت بقراراتك او لو انت بطريقة حياتك حطيت نفسك في ظروف وحشة او في ظروف صعبة المعيشة بالنسبة لناس تانية، هل ده معناه ان انت كمذنب؟ يعني ما حدش يقدر ينكر اكيد ان انت مذنب في قراراتك. ولكن يعني انا مش عايز اديله العذر، او مش عايز اديله يعني مبرر لقراراته الغلط، او مبرر للوضع اللي عمله في نفسه. ولكن عايز اتكلم، هل هو ده معناه ان الراجل ده او الشخص ده اللي خد قرارات غلط او اللي عمل تصرفات حطيته في موقف صعب، هل ده ما ينفعش ان الناس تديله فرصة تانية؟ ما ينفعش ان الناس تحكم عليه بطريقة تانية؟ يمكن خلي بالك، هقولك على حاجة. اي حد بيمر بمواقف المفروض ان هو بيتعلم منها. اي حد، مفيش حاجه اسمها ما بيتعلمش من اخطائه، لا هو بيتعلم، ولكن كل واحد بيتعلم بطريقه غير التاني. كل واحد بيتعلم باسرع او ابطأ من التاني. يعني وارد واحد يتعلم ظروف حياته، او يتعلم حاجات كتير عن حياته بمجرد ما وقع في الغلط ده مره واحده. وارد تاني واحد تاني لازم يوقع في الغلط ده مرة واتنين وتلاتة عشان يتعلم. في ناس كده. انت في واحد لو قعدت تعلمه الحروف ألف ب، الطفل لو علمته الحروف، في طفل بيتعلمها من أول مرة، وفي طفل ما بيقدرش يستوعب القصة دي من أول ولا تاني ولا تالت مرة. كذلك البني آدم عموما، ما انت بتتكلم عن ان الطفل ده مصيره هيكبر، وارد ان هو يكون صعب يتعلم، او وارد ان هو ما بيتعلمش بسرعة. فهل ده نقدر نقيس عليه ان هو عشان اخطأ في قراراته لازم ان الراجل نعلق له حبل مشنقة ونقول ان الراجل ده خلاص كده فرصه خلاص انتهت؟ اذا كان ربنا بيدي فرص لان انت ترجع له مرة واتنين وعشرة وعشرين، وباب التوبة مفتوح مدى حياتك لغاية لما، يعني لغاية لما انت طبعا ربنا يأذن ان انت في الوقت المناسب، سواء اذا كنت تبقى لحقت ان انت تتوب او لا. ولكن ربنا دايما فاتح لك باب التوبة. يبقى احنا كبشر نعلق المشانق دايما للناس اللي اخطأت، وبعد كده احنا بنتكلم دايما اكتر ناس بتكون قاسية في العقاب على الشخص ده اللي بيكونوا اخطأوا نفس الخطأ بتاعه ومتدارين في الزحمة. يعني عارف اللي هو بتلاقي الواحد لما بيكون هو نفسه، عارف اللي هو ايه، انا مش حاضرني المثل دلوقتي، ولكن بيقولك ان دايما الناس اللي بتتكلم عن العفة والنزاهة ما بيكونوش افضل شيء في القصة دي. يعني ما بيكونوش افضل ناس في القصة دي. ودايما بيكون اللي عنده الخطأ بيحاول ان هو يداري الخطأ بتاعه في ان هو يظهر اخطاء الاخرين. يعني دايما يقولك الحق شوف فلان بيعمل ايه كذا كذا كذا، وممكن يكون نفس العيب هو بيعمله، ولكن مش يعني عارف اللي هو بيداري على خطأه وان هو يوجه صوابع الاتهام على اخطاء الاخرين. فهو موضوع يمكن موضوع سهل، او موضوع من وجهة نظرك ممكن يكون سهل او ممكن يكون صعب على حسب انت بتسمعني وبتفكر في الموضوع ازاي. ولكن الموضوع هو جه على دماغي ان انا حبيت اتكلم فيه. انا حبيت ان انا استشيركم في قصة زي دي، واتمنى ان انتوا تردوا عليا في التعليقات. كمان في مواضيع كتير جوا انا ممكن اتكلم معاكم فيها بعيد عن محتوى الرياضة او محتوى كرة القدم اللي انا بعيد تماما عنه ومش قادر ان انا انزل فيديوهات بتخص الموضوع. ولكن اتمنى ان انا يعني ارجع ابتدي ان انا انزل فيديوهات. ولكن يعني الموضوع عايز مني شوية مجهود شوية، وانا يعني مش قادر ان انا اتفرغ له، او مش قادر ان انا اعمله في الفترة الحالية. ولكن يعني اتمنى دعائكم ليا ان ربنا يكرمني وان انا اقدر ان انا كمان اتابع وانزل فيديوهات عن كرة القدم. اتمنى يكون الكلام اللي انا قلته ده يعني برضو يكون
يعني مش هقولك ان هو عجبك، ولكن انا عايزك تفكر فيه وعايزك ترد عليا في التعليقات. والسلام عليكم.